Bravo. خاطري البنات من السبيطار ورحت جولة للسوق، منها نقضي ومنها نضرب بكم دورة باش تشوفوا السوق هدايا احتلوه ولاد بلادنا، راهم la plupart اللي هنايا جزائريين وجزائريات. شوفوا الله يبارك الخدمة تاع الكسرة الخفاف، يعني ما خلاو ما بقاو التقاليد تاعنا ويبيعوا حاجة vraiment بنينه. هادو ما خاوتنا المصاروه، تحياتنا الناس اللي راهم عندنا، وهادو ما خاوتنا المغاربة ثاني اللي يبيعوا هاد الامورات. كاين حتى مسك الطهارة والمسك اللي نتبعوه، والدقله الجزائرية لا تعلى عليها حاجة يا خويا. شوف داك ال drapeau يشرف كما قلت لكم البنات، يعني ولا غير جولة هايلة عجبتني، وكملناها أخيرا بمول الحوت وليد بلادنا زين غالية بلالي. نقول لكم إن شاء الله استمتعتوا، ونهاية سنة سعيدة.